بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وأصحابه أجمعين أما بعد باب الأمر بقتال الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ويؤمنوا بجميع ما جاء به النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وأن من فعل ذلك عاصم نفسه وماله إلا بحقها ووكلت سريرته إلى الله تعالى وقتال من منع الزكاة وغيرها من حقوق الإسلام واهتمام الإمام بشعائر الإسلام. وبالسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث مسلم بن الحجاج القشيري النسابوري رحمه الله رحمة واسعة أنه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث بن سعد عن عقيل عن الزهري أنه قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال لما توفي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم واستخلف أبو بكر بعده وكفر من كفر من العرب قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لأبي بكر رضي الله تعالى عنه كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فمن قال لا إله إلا الله فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. فقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه والله لو قاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال والله لو منعوني قالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لقاتلتهم على منعه. فقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فوالله ما هو إلا أن رأيت الله عز وجل قد شرح صدر أبي بكر رضي الله تعالى عنه للقتال فعرفت أنه الحق. وبه قال حدثنا أبو الطاهر وحرملة بن يحيى وأحمد بن عيسى قال أحمد حدثنا وقال الآخران أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنهم أخبره أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فمن قال لا إله إلا الله عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. وبه قال حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال أخبرنا عبد العزيز عن الدرابردي عن العلاهيحة قال وحدثنا أمية بن مسلم واللفظ له قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب نبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر وعن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم أنهما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس بمثل حديث ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم قال وحدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مهدي أنهما قالا جميعا حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه أنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فإذا قالوا لا إله إلا الله وعصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. ثم قرأ إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. وبه قال حدثنا أبو غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد قال حدثنا عبد الملك بن الصباح عن شعبة عن واقد بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. وبه قال حدثنا سويد بن سعيد وابن أبي عمر أنهما قال حدثنا مروان
यानी अनिल फसाद जान अबी मालिक नबी अन्नहु क़ाल समीअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यक़ूल मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह व कफ़र बिमा युअबदु मिन दूनिल्लाह हरम मालुहु व दमुहु व हिसाबुहु अला अल्लाह। व बिही क़ाल हद्दतना अबू बकर बिन शैबह क़ाल हद्दतना अबू खालिद अल अहमर क़ाल व हद्दतनी ज़ुहैर बिन हर्ब क़ाल हद्दतना यज़ीद बिन हारून किलाहुमा नबी मालिक नबी अन्नहु समिअ नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यक़ूल मन वहदल्लाह सुम्मा ज़करा बिमिस्लिह। बाब के तहत जो अहादीस मुबारका पढ़ी गई है, इंशाअल्लाह बाद में तफसीली तौर पर अहादीस मुबारका और बाब पर बहस और ज़िक्र करदा मसाइल का तफसीली तज़किरा होगा इंशाअल्लाह अज़ीज़।